السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم صحة جيدة واحوالكم بخير. واليوم بغيت نشارك معكم الكرتونات ديال رمضان فين وصلات، حيت واحد الاخت قالت لي: اختي شاركي معنا كرتونة رمضان، شنو درتي فيها وشحال وشنو الحوايج اللي باقيين لك فيها، وغنلبي ليها الطلب. واليوم قلت علاش لا نشارك معكم الكرتونه ديال رمضان وشنو عندي فيها وهذا الشيء اللي كاين. ودابا غادي نبدا معكم هانتوما الحويجات وكل حاجه. كما كنقول لكم دائما يكون la date يكون بعيد باش ما تضيعوش بحال هكا. فيما نجيو نشريو شي حاجة نشريو la date تكون بعيده. هانتوما عندي هنايا من كرتونة ديال رمضان، عندي هنايا هاد الشعرية الصينيه، ها هي عندي جوج paquets ومازال ان شاء الله غادي نزيد. هانتوما عندي هاد النوع هذا وعندي هاد النوع هذا. هانتوما مطيشه ديال هاد la sauce مطيشه، هي عندي قرعه وحده عندي يلا حليتها في الثلاجه، هي وحده. وعندي هنايا الطون، هانتوما راه دائما كنشارك معكم، كنقول لكم راه كنشري وكنخبي الطون. هانتوما عندي ايزابيل، ها هي الكرتونه الاولى، هذه الكرتونه الثانيه. هانتوما راه هي مبديه فيها، غير خداو منها هكا واحد جوج حبات، ها هي. وعندي اللي كنستعمل، راه ماشي كنخبي وما كنستعملش الطون، كنستعمل الطون ملي كنبغيه كنجبدو. هانتو عندي هنايا كرتونة وحده ديال ايزابيل، وحده ديال غارسيا، وحده. هانتوما نتوما كتعرفوا الطون كنحتاجوه بزاف في رمضان ان شاء الله، كنحتاجوه بزاف بحال هكا في المملحات، هانتوما في البسيطلات. هانتوما ها هو. وعندي هنايا ماريو، ها هو، ها هو عندي هنايا ماريو. ها انتم عندي واحد ال quantité تبارك الله لا باس بها ديال الطون. ها انتم الشعرية عندي هاد الجوج ومازال غادي نزيد. عندي هاد la sauce، هاد سوليس حتى هي كنحتاجوها في رمضان، ها هي عندي وحده. وهانا غنوريكم شنو عندي في الكرتونه وخديت منهم. عندي هنايا سنيده، ها هي عندي سنيده، وانا نوريكم عندي في الكرتونه. سنيده كنحتاجوها بزاف في رمضان، لان كتعرفوا كيكون ما كنستعملوا ملي كنبغيو العسل ولا هكا العصير، كيكون كنحتاجو السنيده بزاف. عندي داك Flan Royal، هكا عندي واحد الباكيه ديال الملحة ستار، هذيك ما كنستعملهاش، حاطاها، كنستعمل غير الباكيه الاخرى. عندي هنايا واحد هذا ديال الطاكوس، نتوما كتعرفوا في رمضان كيبغيو الدراري الطاكوس كيبغيو. هانتوما ديك الشاورما، هذه وحده عندي، ها هي. دابا غادي نشارك معكم شنو عندي هنايا في الكرتونه. هانتوما السنيده عندي تما، عندي هنايا في الكرتونه هانتوما عندي سنيده هنايا، عندي les pâtes هنايا. هانتوما راه عندي بزاف ديال ال paquets هنا ديال les pâtes. عندي هنايا واحد ثلاثة ديال الباكيات ديال الكسكسو. هانتوما باش ما نطولش عليكم الفيديو، حيت لا جيت نجبد كلشي راه غادي يجي شوية الفيديو طويل. هانتوما عندي هنايا هاد la crème chantilly هذا، وباقي غادي نزيد، باقي خصني داك دورة النشا خصني، وباقي عندي، باقي خصني بزاف ديال الحويجات. عندي هنايا واحد هاد سميتو كيما كنقولوا ليه هاد الرايب، ها هو. عندي هنايا الفرماج، هانتوما عندي الفرماج، عندي الباكيه الاولى، عندي هنايا ها هي الباكيه اخرى، عندي ها هي باكية اخرى، ها هما عندي هنايا في هاد الكرتونه، ها هما، ها هما، ها هما، شوهم، ها هما. عندي هنايا هانتوما عندي هنايا هاد الباكيه ديال les pâtes. هانتوما راه كيبان لكم شنو عندي فيها لتحت. هانتوما عندي هنا الخل، ها هو الخل العادي والاخر، وعندي هنايا دوك المعلبات ديال الشامبينيون ديال الذرة، وعندي واحد الباكيه ديال الكاكاو تما هانتوما. وعندي هنايا هانتوما عندي هنايا كرتونة اخرى، ها هي فيها la sauce ديال المطيشه ديال سوليس. عندي هنا les champignons، هانتوما راه كتبان لكم الطاسه، هانتوما راه فيها كلشي. عندي السكر مقارط، ها هي عندي باكية سنيده اخرى هنايا. عندي هنا داك gelée باش كنديرو داك سميتو، باش كنديرو هكا بيهم ديك التحليات. ومازال باقا عندي. دابا فين وصلت؟ باقي خاصني نزيد ال flan، باقي خاصني ندير stock ديال سميتو ديال الزيت، باقي خاصني بزاف ديال الحويجات. المهم هنا هادو عندي ناقصاهم، عندي داكشي ديال الحلوى. ها نتوما راه الكرتونه كبيره، هذه عامره، ها نتوما ها هي، وها الاخرى فينا هي؟ ها هي حتى هي عامره، ها نتوما عامره، ها هي، ها نتوما. كنتمنى التصوير يكون واضح وصافي. وهادو حطيتهم لكم هنا باش نبين لكم شنو الحوايج اللي مخبيه، ها نتوما. وكنكون لبيت الطلب ديال واحد الاخت قالت لي شاركي معنا شنو الحوايج اللي كتخبي في رمضان. ها نتوما ديك الحويجات ديال الشهيوات، ديال البسيطلات، دوكشي ديال المملحات. عندي ديك maïs، انا عندي داك الشامبينيون، وما عندي كاع دوك الحويجات اللي كنديروا بهم الشهيوات. نتوما كتعرفوا رمضان راه ماشي بحال الايامات العاديه. ينوض شي وحدين يبداو يقولوا لي راه رمضان العباده، اي العباده، ولكن الطبلة ديال رمضان ماشي هي الطبلة اللي كنفطروا بها الايام، اللي كناكلوا فيها الايامات العاديه. كتعرفوا النفس، بنادم كيكون صايم والوليدات، وبنادم كيبقى. نوض شي واحد يبقى يقول لي رمضان العباده، اي العباده، ولكن الطبلة ديال الفطور ديال رمضان واش هي الطبله ديال الفطور الايام العاديه؟ راه الطبلة ديال الفطور راه كتقام واحد التكلفه، لان بنادم كيكون صايم وبنادم كيتشهى بزاف، كيتشهى بزاف ديال الحويجات. وانتم كتعرفوا المائدة الرمضانية كيكونوا فيها الشهيوات، ما كنخليو ما نديرو، راه النفس كتشهى، ما عندنا ما نديرو، هادشي اللي عطا الله. الوليدات كيتشهاو، ماشي بحال الايامات العاديه، بنادم كيقضي باش ما كان، يدير العدس، يدير اللوبيا، يدير حمص، اي حاجة مقبوله. ماشي بحال في رمضان. في رمضان غيمكن لك ديري العدس، ما يمكنش غديري اللوبيا، ما يمكنش، ولكن كاين اللي كيديرها، الله يحسن العون، كل واحد كيتمشى على قد جهدو. المهم انا كما قلت لكم كاع دوك الحويجات اللي كنديروا بهم الشهيوات في رمضان نحيدوهم، بحال les sauces ديال المطيشه، بحال الطون، بحال هاد les champignons كما وريتكم، بحال دوك المعلبات ديال ال maïs، هانتوما، بحال القهوه، الانواع ديال الفرماج، السنيده، ال flan، سميتو هذا ديك باش كنصايبوا الحلويات هكا السهرات وداك الشيء. المهم هاد الحوايج كاملين كنخطفوهم، شنو والزيت وصافي، وهذا الشيء اللي كاين. وملي كيقرب رمضان راه من طبيعة الحال غادي نشريو شوية د اللحم، غنشريو الحوت، غنشريو الدجاج. حتى الدجاج دابا ملي كيكون رخيص ما فيها باس بنادم يشري الدجاج ويديرو في ال frigo يستوكي، علاش لا؟ حتى هو ما كيوقع له حتى شي حاجه، بالعكس الدجاج كل ما بقى في الفريغو ما كيوقع له حتى حاجه، عاد كيزيان وصافي. وهذا الشيء اللي كاين، وكنتمنى نكون فدتكم ولو شويه، وهذا الشيء اللي كاين. وبنادم هكا يكون قافز وينوض ويتوقد ويدير هكا، يخطف غير شوية شوية ويعاون راسو ويعاون حتى مول الدار، علاش لا؟ بحال هكا منين عطاك تقداي الحويجات اللي عندك كتكوني وفرتي الفليسات ديالهم وكديري بهم حويجات اخرين، علاش لا؟ تفرشي بهم، ديري بهم خويميات، تشري بهم ميعنات، كاين بزاف ديال الحوايج. وهذا الشيء اللي كاين. وكيكون الغلا، كتحيدي عليك الغلا، كيكون بزاف ديال الحوايج في رمضان كيتزادوا. وهذا الشيء اللي كاين، وكنتمنى ما نكونش طولت عليكم ويكون عجبكم الفيديو. ولا عجبكم ما تنسونيش من واحد ال like والاشتراك في القناة طبعا الى عجباتكم. وبسلام عليكم حتى الفيديو جديد ان شاء الله.